ازاي ممكن تحافظ على مستواك الرياضي في الغلا اللي احنا وصلنا له دلوقتي بعد ما وصل سعر كيلو الفراخ ل 150 جنيه؟ طبعا بعد الاسعار اللي احنا وصلنا لها ديت فبقى صعب على معظمنا ان هو يوفر مصادر البروتين الحيواني اللي هو محتاجها كل يوم، اللي هي صدور الفراخ او اللحمه. ان طبعا كيلو صدور الفراخ دلوقتي وصل 150 جنيه. معظمنا بيحتاج في اليوم حوالي كيلو صدور فراخ. طبعا بعد الطبخ بيوصل ل 750 جرام او اقل، فمعظمنا بيحتاج كيلو وفي ناس بتحتاج اكتر من كده كمان. ونصيحة قبل ما نكمل كلامنا، اوعى تسيب هدفك اللي انت عايز توصل له، واعمل اللي عليك بامكانياتك ايا كانت، وتاكد ان ربنا هيوفقك. نرجع لموضوعنا بقى. بعد الاسعار اللي احنا وصلنا لها دي، فانت هنا هتعمل حاجة من اتنين. اول حاجة ان انت ممكن تبدل مصادر البروتين الحيواني بالبروتين النباتي. يعني مثلا تشيل الفراخ وتخلي مصدر البروتين بتاعك جبنة قريش او بيض او اي نوع من مصادر الالبان، لان دي برضو بيكون فيها نسبة بروتين. هي طبعا مش تبقى زي الفراخ، بس هتحسب الكميات بتاعتها عشان تاخد منها احتياجك. ممكن احيانا تبدل الرز بحاجة زي البطاطس او البطاطا، وممكن كمان تبدله بالعدس. العدس على فكرة ينفع مصدر بروتين وكارب في نفس الوقت، لأن العدس في كل 100 جرام 20 جرام كارب وحوالي 12 جرام بروتين. فأنت هنا ممكن تستعمله كمصدر بروتين وكارب في نفس الوقت في محيط احتياجك اليومي من السعرات. يعني أنت تحسبه من ضمن المعدل الاستهلاك اليومي بتاعك. وممكن كمان تبدل مصادر الكارب بالعيش البلدي، بس خليك عارف ان العيش البلدي فيه الرغيف الواحد حوالي 60 جرام كارب وحوالي 300 سعر حراري. فانت لازم تاخد بالك من النقطة دي وتحسب الكمية اللي انت تاخدها منه قد ايه في اليوم. وممكن تبدل مصادر البروتين بالبقوليات او بالمصادر النباتية زي ما قلت لك، زي الحمص او العدس. زي ما قلت لك ينفع كارب وبروتين في نفس الوقت. ومعظم البقوليات التانية فيها برضو نسب بروتين، بس لازم تاخد بالك ان انت هتاخد منها بروتين وممكن تلاقي فيها كارب وممكن تلاقي فيها فاتس. فلازم تحسب احتياجك اليومي وتدخلها ضمن السعرات اللي انت بتستهلكها في اليوم. تحسبها الكارب والبروتين والفات، مش البروتين بس وتهمل الباقي. وممكن تبدل مصادر الدهون الصحية، عشان طبعا برضو زيت الزيتون غالي جدا دلوقتي. فانت ممكن تبدلها بحاجة زي الفول السوداني. الفول السوداني يمشي برضو مصدر كارب وبروتين وفات، لان ال 100 جرام من الفول السوداني فيهم حوالي 500 سعر حراري و55 جرام فاتس وحوالي 25 جرام بروتين و15 جرام كارب. فانت برضو ممكن تاخده في احتياجك اليومي وتعوض بيه الاحتياج اللي انت عايزه في اليوم من البروتين. بس طبعا لازم تاخد بالك من نسبة الكارب والفاتس اللي موجودة فيه وتحسبها ضمن احتياجك. الحاجة التانية بقى اللي انت ممكن تعملها هنا ان انت تقلل البروتين وتزود نسبة الكارب حسب احتياجك. بمعنى البروتين طبعا والكارب الجرام منهم باربع سعرات حرارية، فانت ممكن تقلل جرامات البروتين وتزود جرامات الكارب في اليوم. وهنا برضه هتبقى حافظت على احتياجك من السعرات. طبعا مش هتبني عضل بشكل زي ما هتكون بتاخد نسب بروتين عالية، وبالذات لو انت بتعمل كاتنج. على الاقل هتحافظ ولو بنسبة قليلة على اللي انت وصلت له، وده الهدف اللي احنا مش عايزين نخسره. لان زي ما انت عارف ان انت لما تخسر كل حاجة وتفقد الامل وتقعد في البيت وتقول انا مش هتمرن تاني عشان الحاجات بقت غالية، انت ممكن تعمل اللي عليك بامكانياتك ايا كانت هي ايه، باقل الامكانيات كمان، وعلى الاقل هتحافظ على المستوى اللي انت وصلت له. لان باذن الله الفترة اللي احنا فيها دي ان شاء الله هتعدي باذن الله والدنيا هتتظبط تاني. ما تخسرش كل حاجة، يعني ما تخسرش كل حاجة. خلي بالك ان انت تعبت في سنة او في اتنين او في شهر او في شهرين ايا كان المستوى اللي انت فيه، بس اعرف ان انت تعبت فيه فما تضيعوش. حاول تحافظ عليه وتأكد ان انت طول ما بتسعى ربنا هيكرمك. ولو مش مصدق انت ممكن تشترك معايا في التدريب الاونلاين. انا عملت خصم 70% على التدريب الاونلاين معايا. بديك نظام غذائي ونظام تمرين مناسبين ليك حسب احتياجك وحسب امكانياتك، وهثبت لك ان انت تقدر باقل الامكانيات توصل لمستوى اعلى او تحافظ على الاقل على المستوى اللي انت فيه بدل ما تخسر كل حاجه. في النظام بتاعك هتلاقينا حاطط لك انواع اكل تقدر تشتريها، ارخص انواع تقدر تستعملها، ونظام تمرين بالكارديو والشرح بتاع الاداء، عشان اكون موجود معاك دايما كاني واقف معاك في الجيم بالظبط، ونقدر نوصل مع بعض لحاجه كويسه او على الاقل تحافظ على اللي انت فيه. جرب مش هتخسر حاجه. ابعت دلوقتي هاشتاج كوتش وهرد عليك بكل التفاصيل.